القرنفل كيعالج اكثر من 40 مرض، وشرحت لكم بالتفصيل في فيديو من قبل. اليوم بغيت نقول لك باللي القرنفل كيعالج سرعة القذف والعقم وضعف القلب والكبد والطيحال والكلاوي، وكيحيد رائحة الفم المزعجة، وكيعالج حتى روماتيزم القلب والمفاصل والرب والكحه الناشفه، وحتى العامره وسوء الفهم وضعف الذاكرة وضعف المتانه والتبول لا ارادي اعزكم الله. كيحيد الغازات من المعدة والامعاء، كما كنقولوا دقه بطلة حتى الحريق ديال الضروس والسنان، يعني في جوج ديال الدقائق كيحيد الحريق، وكيعالج حتى ضعف الدورة الشهرية عند النساء، وكيحيد حب الشباب والالتهابات الجلدية، وحتى نزلات البرد كيعالجها، والالتهاب ديال الشعاب الهوائية. وإلا بغيتي تعرف طريقه الاستعمال لكل مرض مرحبا، خليها في التعليق وننزل لك فيديو فيه شرح مفصل. رحم الله عبدا عمل عملا فاتقنه. ما تنسانوش غير من رحمه الوالدين، والسلام عليكم.